تحكي باها الفعل بالإيمان، وجدان قد أبدت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ بخير، وكيف أنت؟ أنا أيضا بخير. لماذا تحصل العلم؟ ليقال عني إني عالم كبير ويشار إلي بالبنات. لا تفعل هكذا. علينا أن نطلب العلم فقط لوجه الله سبحانه وتعالى، فإخلاص النية هو الشرط الأول والأساسي في طلب العلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من طلب العلم ليجاري بالعلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار. لذا علينا أولا أن نخلص النية في سبيل طلب العلم، وثانيا علينا أن نعمل بما نعلم، لأن من لا يعمل على علمه فهو أشبه باليهود ولا فائدة في علمه، بل هذا العلم سيكون وبالا عليه يوم القيامة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لقد كنت في غفلة عن أمر جلل كهذا. من فضلك أخبرني عن آداب العلم وفضائله. نعم، العلم يا أخي يقربنا إلى الله عز وجل بشرط أن نواظب على مراقبة الله تعالى وكثرة الدعاء والسجود. بارك الله فيك. وهل علينا أن نجتهد أيضا في طلب العلم مثل سائر الفنون والمهن؟ نعم يا أخي، العلم أجدر بأن نجتهد في طلب حيث نشتغل بالمطالعة والحفظ والتدبر. جزاك الله خيرا. إن شاء الله سأجتهد في طلب العلم بعد أن أخلص النية وأحاول أن أعمل بعلمي. وفقنا الله وإياك إلى العلم والتقى. جزاك الله خيرا. آمين. ما شاء الله. إلى الظمآن أما لفاتنا فالقلوب توجهت في السير للرحمن، وجواهر الساري بدت في